السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله مش جاية اقدم وصفة. انا جاية اقول لكم عملت ايه على الفطار النهاردة، لان اصلا كل الحاجات دي عاملاها على القناة. وهسيب لكم كل الوصفات دي في صندوق الوصف وفي اول كومنت، اللي مش عارف يخش على صندوق الوصف. عملت هنا بتنجان محشي. انا عاملاه لكم طبعا قبل كده على القناه، بس عاملاه كرنب، محشي كرنب، عشان كان جاي لي سؤال ازاي بلف الكرنب والطريقه سهله ليه في تقطيعه وكده. فعملت فيديو ليه ونزلته، هسيبه لكم في صندوق الوصف وفي اول كومنت ان شاء الله. وعملت لكم كمان المحشي بطريقه مختلفه، وعملتها كده بتكات مختلفة، شوفوها وان شاء الله تعجبكم. لان ماما كانت هي اللي عاملاه، وهي بتحط كده حاجات يعني بتخلي طعمها جميل جدا، فشوفوه ان شاء الله الفيديو يعجبكم. وكمان عملت فراخ بالبصل والفلفل. عاملاها قبل كده برضو على القناة. بس عاملاها بالبطاطس، وعملتها برضو سادة من غير بطاطس. فهسيب لكم الاتنين في صندوق الوصف. وعملت كمان ملوخية. الملوخية دي عاملاها على القناة قبل كده. عاملاها بطريقة مختلفة غير اللي احنا بنعملها يعني على طول. فشوفوها برضو وان شاء الله هتعجبكم، وتجربوها وتقولي برضو رأيكم في الكومنتات. فيا رب ان شاء الله الاكل يكون عجبكم. وعملت كمان على القناة قبل كده، عامله لكم بطاية محشية رز وكبد وقوانص. والنهارده انا عملت بطاية بس مش محشية كبد وقوانص، نفس الخطوات بتاع الفيديو اللي احنا عملنا فيه البطاية بكبد وقوانص، بس من غير ما تحشيها. اتفرجي على الفيديو، ولو عايزة تحشيها احشيها زي ما انا عاملاها في الفيديو. لو مش عايز تحشيها ما يعني سيبك من الخطوة دي، وكملي بقية الخطوات بتاع الفيديو عادي، وهتطلع بالمنظر ده. واشوفكم ان شاء الله على خير ان شاء الله في حلقة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم عليكم يا رب. وما تنسوش تشوفوا التعليقات تحت، هتلاقوا كل الفيديوهات دي في التعليق تحت.